السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، وكنعتذر على هذا التأخير. غبت عليكم مدة طويلة بسبب لظروف عائلية، وانا اليوم رجعت وجبت الجديد معايا ان شاء الله. جبت لكم واحد التحليه اللي كتجي رائعه، كتوجد دغيا يعني توجدوها للسحور ولا للفطور اللي بغيتو. كنحتاجو نصف لتر ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال النشا، او يمكن لكم تعوضوهم بكريم باتيسري، 3 معالق ديال السكر، 3 معالق كبار، واحد حامضه معصوره ومحكوكه، حكينا القشره ديالها في الحكاكه رقيقه وعصرناها. حامضه تكون صغيره. عندي هنايا 3 ديال العلب ديال البسكويت، اي نوع اللي بغيتو. انا عندي هنايا ديال الهيرنيس ديال درهم 3 العلب، يمكنكم تستعملوا ماريه ولا النوع اللي بغيتو. اول حاجه غادي نطحن هذا البسكويت تيرجعنا بودره ونطلق. من بعد ما طحنت البسكويت ديالي ترجع بودره كما كتشوفوا. دابا غادي ناخذ واحد الكاسرونه، قبل ما ناخذ الكاسرونه نشبروا الطيب ديالنا. غنضيفوا له 3 معالق السكر، نزيدو هاد النشا، نحرك مزيان حتى كيذوب لنا ديك النشا ديالنا. دابا غادي نرجعوه على النار حتى يعقد الخليط مع التحريك المستمر. نعملوها على نار مع التحريك المستمر كيف ما قلتلكم. النار تكون مهيله، ما نحيدوش يدنا عليها مره باش ما يخسرناش الخليط وتعمل تكور. انا نخليها حتى تعقد، نطلقوا من بعد. والبنات من بعد ما كيف ما كتشوفوا، من بعد ما بدا تقلي الخليط بدا كيعقد بهذا الشكل هذا. ومن بعد ما عقد الخليط البنات نرجعوا لنا الجبانيه هذه. ها هو دابا غادي نزيدو له هاد القشره ديال الحامض. يمكن لكم تعوضوه بالبرتقال، لكم الاختيار طبعا. كتعمل قشره ديال البرتقال وعصير نص برتقاله لان البرتقاله كتكون كبيره فيها الماء بهذا الشكل هذا. كاين واحد اضافه اخرى البنات، كتزيدوا ملعقه ديال الزبده ديال الاكل سونطرال. انا ما نزيدهاش لان الزوج ديالي عنده حساسيه من الزبده، ما نزيدهاش. نتوما يمكنكم تزيدوها، حتى بلا زبده كتجي لذيذه. وكنضيفوا بالنسبه للمزهر اختياري، اللي كيعجبون لك هذا المزهر يزيد واحد ملعقه كبيره.
انا هذه ملعقه صغيره نضيف 2 مزهر اختياري، اللي كيعجبو مذاق المزهر يضيف. صافي، ها هي التحليه ديالنا واجده. غنجيب الكؤوس دابا، كناخذ الكؤوس ديالي كنعمل مع واحد الطبقه ديال البسكويت. وكنعمل طبقه ديال هذا الخليط بهذا الشكل هذا. وغنضيف طبقه اخرى ديال البسكويت. صدقوني البنات كيجي هاد التحليه كتجي رائعه رائعه. كنضيفو غير شويه باش ما ينزلناش بزاف. يمكن لكم تعملوا كؤوس صغارين. كنزينو من فوق بهذا البسكويت اللي بقالنا. يمكن لكم تزينوا باي فاكهه او الفواكه الجافه. انا عندي هذا موسلي هذا حضرته من السحور، كيجي رائع. اذا بغيتوا الطريقه ساعه نخليها لكم. هذا الموسلي كيجي رائع من السحور، كيعطيك واحد القوه معدل بالشوفان والفواكه الجافه والتمر والزبيب. غنزوقوا بها شويه هكا. غنخليوه يبرد حتى يعقد ونطلقوا ونشوفوا. هذا هو الشكل النهائي ديالو البنات من بعد ما عملته في الثلاجه وبرد. كما كتشوفوا كيفاش كيجي طبقه ديال البسكويت، طبقه ديال المهلبيه. كيجي رائع صراحه، كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا كيجي رائع، كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. اذا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصحاب. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.